المغربي كل شيء، ديال المغاربة كل شيء، كاينه في المغرب كل شيء، عندها مطالب اقتصادية وسياسية واجتماعية. بالخلاصه بلا ما نكثر عليكم، حركة 20 فبراير بتقلب الشواري واحد الجهة الاخرى، حيت كان مقلوب علينا حنا بغينا نقلبوه عليهم، على هادو كيتقول الكراش اللي كراو المغرب ما خلاو فيه والو، قربوا يبيعوا لنا الهوا من هنا لقدام، يقدروا يقبلوا لنا ال compteur تاع النفس، شحال استهلكتي تاع النفس، راه باعوا السبيطارات. واش تباركم ولا لا؟ والله ما خلصتي في الصندوق الاحمر، انا داروا لك الدواء الاحمر، والله ما خلصتي على وليدك الفلوس في المدرسة ويتقلل السكر بواحد 3 كيلو ولا 5، والله لا قرا. كنا بنتك الا كملوا قرايتهم وبغا يخدموا، والله ما ديري في الجوا مليون وجوج وتشوفي السي فلان والسي فلان انا خدم. وراه هادشي اللي في المغرب، هاد الواقع راه ما نحشمو نقولوه، راه بلادنا كيبيعوا لحمهم رخيص في لاكوت للسواعده والكوار، بينا ولا ما بينا؟ هذا هو المغرب، هذا هو مواطن في خطر، وهذا عيب، هذا عار، مواطن في خطر وهذا عيب، هذا هو مغربنا. مغربنا حنا بلادنا هما اللي ردوه هكاك، وسخوه بينا نقيوه. واش عيب؟ لا. واش عيب نقول التغيير؟ لا. واش عيب كل دري صغير يشرب الحليب؟ لا. واش عيب ناكلو اللحم وال dessert؟ لا. واش عيب نكملو قرايتنا ونخدمو؟ لا. هادشي اللي بغينا. اللي قال عيب يقول ايه، اللي عجباتو هاد البلاد يقول ايه، راه ما عجباتناش. ولكن حنا ما كنسمعوا هاد الصداع الا لا كانوا الانتخابات. حركة 20 فبراير قالوا عليها بزاف، حقاش خلعاتهم، حقاش كتوعي الناس في التصورة وفي السويقات، وكتخرج تفتش في الزنقة وكينزل عليها السيمي والبوليس والمخازنية والزبانية تكحلها بالعصا. قالوا عليها راه خدامة البوليزاريو. قال بلاتي الله يرحم لك الوالدين، ها بلاتي دروك نمشيو نطلق الموسيقى، ها بلاتي هادشي اللي خرج علينا. الا عندك القضية مقاده حنا راه ما مقاده عندنا، وهادشي اللي كيدور هنا ما مقاده عنده. ها بلاتي هما اللي وسخوا هاد البلاد. قالوا على الاحتجاج في المغرب راه غير تخريب، راه غير تهراس الشيشان، وكتبين لنا هذيك deuxième اللي كيقطعوا لنا الفلوس في الورقة تاع الضو والرباط، شي شراج مهرسين وشي عافية شاعله. قالوا لك راه الاحتجاج المغاربة خرجوا احتجوا، راه هادشي اللي كيساوي الاحتجاج، ما كيساوي داكشي. حنا واعيين ومنظمين وما عمر كانت فوضى. هذيك الفوضى هما اللي داروها، هما اللي كيصيفطوا الناس تاعهم يهرسوا باش يردوا هاد الحركة واحد المجموعة تاع المجرمين. حنا شرفاء نقيين، عزيزه علينا بلادنا، وبغينا نرسموا تاريخ خور، بغينا نكتبوا تاريخ خور لهاد البلاد. بغينا مغرب المساواة، مغرب الكرامة، مغرب الحرية، مغرب العيش الكريم. تالي متى غادي نبداو ساكتين؟ ياك سكتنا شحال من عام؟ هذا سكتنا 40 عام، 50 عام، استفدنا. استفدنا عاد عرفت استفدنا. هاد الويل فاش عايشين دخلنا عليكم بالله. دابا هادي واش قليعه، واش مدينة، ولا قندهار، ولا جدابيه، ولا اش كتسمى؟ واه الزيكوات ديال واد الحار ما فيها الزيكوات. غسل لي المراة حوايج ولدك ولا راجلك، وخوي البانيو، وتجمع عليك حدا العتبة، علفي وبيبه تجي تعطفك انت وولادك عشية. والقليعه ملي تطيح فيها شتا خصك الفلوكه، خصك الفلوكه باش تمشى فيها. والقليعه ما فيها سبيطار كبير. عرفتوا شحال ساكن في القليعه ولا لا؟ واه راه داكشي اللي مجموع تاع النحل في السلة اللي كاين في القليعه، وما كاين سبيطار واحد. عشان جري انت للزكان ولا جري لكادير ولا جري لبوكرا باش تداوى ومازال تعطي الفلوس. واش عجبكم هاد القليعه؟ الا كان العجاج خصك تشد السراج، علاش؟ ما كاين حتى بنيه تحتيه، ما كاين والو. النقل في القليعه ما كاين، بزاف ديال المشاكل، ونبقاو ساكتين. راه هادشي اللي استفدنا، سكتنا راه جبناها في روسنا، ولا غوتنا راه ما غاديش نجيبوها في روسنا. راه ملي كيحسوا بينا كنتحركوا راه كيديروا لنا بحسابنا، راه كيتخلعوا، كتشدهم الرعده. وكيقول لك بلاتي راه بغينا نبدلو، راه خطاب وقال بغا يغيروا شي حاجة وراه حيدوا شي شفاره، واللي بغا يبني عار يبني، واللي بغا يحط الفراشة عار يحطها باش ينسيونا على المشاكل الحقيقية تاعنا. وبارك علينا والحمار حاشاكم والبقرة حاشاكم. كشكون اللي قالها؟